السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. متنسوش الاشتراك وال like باش دائما نوصلكم الجديد ديالي، ونخليكم مع هذا الفيديو. شكرا على المشاهدة والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله. الا ما كانش هادشي كيولى الضربة فين ضرب داكشي، بلاصة الدار راني طاحت. الا ما كان نتكلم هنا. عرفتي الدار هادي تهزت، هادي ود الحاج والله الا تهزت والله. ايه شوف هادشي كيولى، شوف هادشي كيولى، هادشي كيتكلم هنا. ما عرفنا واش الصاروخ، ما عرفنا واش بوطه، ما عرفنا شنو هادشي. الناس مخلوعين هنا، ما عرفنا شنو كاين في هادشي. كيقولوا شي قنبلة، كيقولوا صاروخ، كلش كيقول الله اعلم. هادشي ما عرفنا شنو هو هادشي. الناس مخلوعين هنا، حاله ديال العالم، البلاصة كلها مخربقه. هادشي طار هنايا، ما عرفنا شنو كاين. الدار تريبت من الفوق، السقف تقب من الفوق، الدار تقبت وخلات العمارة في الارض. يعني داكشي اللي دخل طاح من الفوق وضرب الدار من الفوق وتقبت الارض. غنعاود نوريكم عاوتاني هادشي راه في مدينة السماره، ما عرفناش بالضبط شنو هو. ها الدار كي ولات، ها هو البودره. شوف البودره هادي كاع طاحت من فوق السقف. هاد البودره هادي تقلبت من الفوق وطاحت، السقف الدار كاملة رايبه. الناس مخلوعين هنايا، ما عارفين شنو هادشي. المهم حنا راه كاين في علم.